ما سقمش روحي خويا على جالك واحد مخلخل كيما تايا. انا سقم لك تسقم. انا شوف نهضر لكم هضره وما زيدش نعاودها. شحال عندي من جبت روحي مهدي؟ 4 سنين، راني داخل في 4 سنين. 4 سنين. 4 سنين، والحمد لله يا ربي، ما دام ربي راه راضي عليا وراه يشوف فيا واش راني ندير ونعرف حدودي مع الله سبحانه عز وجل، ما يهمني حتى فرخ فيكم ولا فرخه. شكونوا متفاهمين؟ عندي les gestes، les gestes مع الوقت يروحوا. ما كاش كيفاش زعما كي نقول الانسان حاب يتسقم، ماشي طف ضربه واحده، ماشي سحار انايا. كل حاجة بالعقل. بديت بالحاجة الكبيرة اللي غضب عليها الله سبحانه عز وجل، بقاو لي غير les gestes. مع الوقت فهموا. انا بهذو les gestes كيف نقول لك، الحمد لله يا ربي، الحمد لله، الحمد لله يا صاحبي. ماشي حاجة مليحة بصح الحمد لله بهذو les gestes وراني نصلي وراني داير كيما نقول لك بدلت حياتي وبدلت صوالح فيا. الحمد لله. ما كلها غير تجي في les gestes. ربي ينعم عليك بالخير وينعم عليك بالحلال، الحمد الحمد لله. لله. وما تديش على الناس، ناس منافقين.